حبل المشنقة، وشميت عطرك بس قلت جيت ونبست جفوفك. يا سلام. وتمنيت انا على حبل المشنقة. ابو الاكبر، انا على حبل المشنقة وشميت عطرك بس قلت جيت ونبست جفوفك، وتمنيت مرتين انعدم ولا شعر حبل المشنقة مسوينا من نزلوفك. وعيون ناقحنا بعد كل ما نبدر. تمنيت مرتين انعدم ولا شعر حبل المشنقة مسوينا من نزلوفك. الله يا احمد. الله. وعيون ناقحنا بعد كل ما نبدرب الوحدة لا تشوفني ولا اشوفك. الله الله الله. عيون ناقحنا بعد كل ما نبدرب الوحدة لا تشوفني، بس تدري مو كل الذنب بيك، انا هم استاهل. شلون؟ ابو الاكبر نسبح عكس جار النهر، ومو ياها الاول يعتذر، ياها اول ابني زاعل. الله سلام. ومن كنا نقعد للصلح على السالفة المرة السنة نتعارك ونزعل لين واحد على اخر شايل. الصلح رايد لعقل، عبالي بس وقت الزعل يراد واحد عاقل. الصلح رايد لعقل، عبالي بس وقت الزعل يراد. هنيال اللي عامل كذب ويقلب وما يشتري. الله الله الله. مو مثل من روح استحي وبيش ما كان اشتري، لا قلب ولا عامل. عبالي بس وقت الزعل يراد واحد عاقل. الصلح رايد لعقل. اي والله. عبالي بس وقت الزعل يراد واحد عاقل. يا سلام. هنيال اللي عامل كذب ويقلب وما يشتري. ايه. مو مثل من روح استحي وبيش ما كان اشتري، لا قلب ولا عامل. هي تغثك بالزعل قامت الناس تجامل. مو مثل من تزعل علي عود انا اصير من القهر لا اشرب ولا اكل. ما شفت خيرك بس قلت من باب عود تفائلوا، كون ادري ما متفائل. الله. انا اللي فشلت بعشرتك، ومو عيب من تفشل لان ما ينجح المو فاشل. الله عليك. وهل من منازل من صحت من دونهم عينك علي. وقلت لك اتنازل، اي نعم وياك، بس مو بالحرب، من حق لك متنازل. يا سلام. بس ها بعد ماكو عتب. يا حلاتك. بس ها بعد ماكو عتب. الله عليك. فد واروح لك. انا اللي فشلت بعشرتك. لا لا لا، هل من منازل من صحت، هل من منازل من صحت من دونهم عينك علي. عينك علي. وقلت لك اتنازل، اي نعم وياك، بس مو بالحرب، من حق لك متنازل. بس ها بعد ماكو عتب. واحدنا كل من ايده لو نبسط بكل الحكي مذنب يبيع المذنب. الله. وما اريدك وتحرم علي حرمة فلوس المطرب. الله الله. وعطشان ما اريدك وتحرم علي حرمة فلوس المطرب. وعطشان باكر لا تجي، مو سخ والصخر بعد زين من ادليك الحب. بس وحده علا نحس بكذاب من تالي وقت واطلع وياك مكذب. هذا المزامط والحكي كلهن اسويهن اذا ما تجي ببال المغرب. الله. بس وحده علا نحس بكذاب من تالي وقت واطلع وياك مكذب. هذا المزامط والحكي كلهن اسويهن اذا ما تجي ببال المغرب. هذا التناقض مو ضعف ابو الاكبر. لا بالله والله. بالعكس، بس هي الزلم ما عندها كلمة من تحب. وانا لو ما احبك ما اظل تشلوب تعمم مكلب. سلامتكم.